سلام حبابي حباباتي، j'espère que vous allez bien. Bonjour tout le monde. Bon، سمحوا لي، البارح في الليل ما قدرتش ندير live et tout parce que j'avais des invités. Bon، presque toute la fin d'après-midi بقيت نطيب، بقيت معاهم. راك تعرفوا la vaisselle كيفاه، واحد الساعة وانا ندير فيها، donc j'étais trop fatiguée. مومو سلام، سوريا سوريو، صباح الخير، صباح الخير ايفا. المهم سيدو، المهم هاك تعرفوا la vaisselle، واحد الساعة وانا ندير فيها. Après j'étais trop fatiguée باش ندير live ce soir، سمحولي، c'est tout. 22 heures، 10 تاع الليل رقدت حتى 3 heures du matin. Donc comme كاريسينا غامي طاهر وش بيه معينيا، je suis fatiguée. Rien, je fais les faux cils là, c'est tout. ها donc عن بالك ما انا نخدم بزاف ب l'ordinateur، نقعد بزاف ب l'ordinateur، عندي خدمة بزاف، donc c'est pour ça je suis fatiguée comme ça des yeux، ça me fait des cernes malgré كاني رحت et tout عند الطبيب chirurgien ودرت et tout ال machin هذاك، mais خصني نزيد نروح نعاود نروح عنده. En plus ما ناكلش كي اللي بغي ناكل n'importe quoi. يعني الحمد لله عندي واش ناكل، بصح ما نقعدش يعني vraiment في الطابله وناكل vraiment ننقب، c'est tout، tellement que j'ai pas le temps، نجري tout le temps. Bon، ونشرب القهوة بزاف aussi. القهوة c'est pas bon، c'est pour la santé، parce que نشرب واحد، نقول لكم صح، نشرب واحد 20 15 قهوة في النهار. Donc voilà، c'est pour ça عينيا comme ça، je suis fatiguée tout le temps عينيا. Bon، c'est pas le problème. واحد النهار ندير لكم واحد الماسك تاع العينين كي تعودوا خارجين comme ça. سوري سوريو نرتاح مرة في السمانه. J'aimerais bien حبيبه، mais je peux pas. شكون راح يخدم عليا؟ ما عنديش الراجل يخدم عليا. سهيب صايمه ولا فتره؟ انا toujours قلت لكم انا ما نصومش رمضان، انا نفطر، انا مريضه. Donc voilà، كيما promet لكم يا اخي درت لكم الماسك الاول chinois. صباح الخير طار. القهوة والدخان، oui، القهوة والدخان ضروني بزاف انايا. Donc moi je suis trop énervée، angoissée، tout ça، donc نقلبها، والدواء هذاك اللي نشربو يعيني بزاف. Donc الفاليوم اللي نشرب، الفاليوم نشرب 5 في النهار، ça me fatigue trop هذاك الفاليوم، وخاصني نوقف باش نلقى الفرصة تاعي باش نخدم على روحي وعلى وليداتي. Donc نقلبها على الكارو ونقلبها على القهوة باش نوض et tout. Sérieux، merci حبيبه. سوريو بوه مريضه يا خويا، انا مريضه ب les nerfs et je fais des crises d'angoisse. Voilà، j'ai déprimé tout ça. نزيد عليها باللوزي، واش راح نقول لك، اللوزي يعني باش نعدل ال moral تاعي، c'est tout. ما علينا، كيما قلت لكم البنات يا اخي درت الماسك الاول و franchement اعجب البنات، داروه et tout، ils sont trop contents تاع ال visage. درت الماسك الثاني pour les lèvres، اعجب البنات et tout، قالوا لي merci beaucoup. درك راح ندير لكم واحد الماسك يشبه البوتوكس، mais انا كي نقول لكم شوفوا les deux masques اللي درت الاولى، هادوكا ال résultat تلقاوها في الساعة، يعني tout de suite. بصح الماسك سوي بربي يشفيني. Merci beaucoup منال، على السلامة، سلامتك خويا. Donc الماسك هذا اللي حنديروه لكم اليوم هو يشبه كي شغل بوتوكس، بصح البنات كي نقول لكم ديروه مش ديروه مرة واحدة، ما كانش résultat في النهار الاول. خاصكم يعني هذا تداوموا عليه واحد 2 mois comme ça باش تلقاو résultat. ديرو كيما نقولوا deux fois par semaine et vous allez voir le résultat dans 2 mois، vous allez voir le résultat. بصح نتوما خاصكم tout le temps تنديروا des masques. نعرف plein masques. Bon ال masque هذا كاينه واحد الطفلة سقستني على ال rouge à lèvres تاعي. اني قلت لك يا اختي Bourjois numéro 10، voilà، هذا ال rouge à lèvres تاعي اللي نبغي انا. j'aime pas les trucs. Bon، ال masque تاعي هذا واش نسحقو فيه؟ بيضه، الخيار، les navets، citron برك. هادم ثلاث حوايج، c'est tout. Donc انا حكمت les navets رحيت ولا انا. Donc لكان حابة تغابي غابيها، انا ما لقيتهاش la râpeuse تاعي، je sais pas وين حطيتها ولا طيشها ولا. المهم je l'ai râpée comme ça. تحكمي juste un petit peu، petite cuillère برك هكا. البيض دوك نقول لك اختي، يعني même الرجال يقدروا يعملوا يعني le jaune d'œuf برك، مش الابيض. والابيض ما طيشوش، دوك نقول لكم واش ديروا به. Après citron، citron تحطي juste شوية، c'est tout. ها citron باش يبيض، voilà، c'est ça، c'est tout. Donc après je vais mélanger. صدقوني البنات ça marche trop bien هذا، يعني مجرب. يعني اني ديما نجيب لكم des recettes كو ما نجربهمش tout، ما نعرفهمش tout، ما نجيب لكمش comme ça. Pourquoi le masque؟ Parce qu'il y a des filles qui m'ont demandé pour les masques, pour le visage. Et même les hommes, ils font des masques. Et alors, c'est quoi؟ C'est où le problème؟ هذا ال masque c'est comme botox، اقسم بالله جربوه وتشوفوا البنات. ها après اللي تحب تعمل بهادي تعمل، اللي تحب تدي دير بيديها دير. Bon، ديروا الوجه كامل. ها كيما تشوفوا وجهي je suis fatiguée. وتشوفوا البنات والله ça marche trop bien هذا الماسك، يشبح لك وجهك pour les rides هادوكا. راك تشوفوا فيها مش عامله البوتوكس يعني partout ولا حاجة، نديرها في شواربي ال botox، c'est tout. يعني مش والله انا درت شوية par rapport surtout هنا وين كاين عينين هنا. ها ما قلتش عينيا البنات parce que je ferai un autre truc pour عينيا. ديما الرقبة البنات ما تنساوهاش parce que ça fait partie du visage. سمحولي ما نقراش في les commentaires. Les navets c'est bien pour la peau. وروحوا تشوفوا في جوجل، tapez Google et tout et vous allez voir الفوائد تاع les navets. او بدا وجهي يشبح في روحو déjà. شوفوا كيفاه la brillance et tout. شوفوا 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 كي ندير هك. شوفوا شتو البنات، جربوا وتشوفوا الماسك هذا، il est trop bien ال masque هذايا. Parce que حنا ديما les masques chimiques هادوك فيهم des produits pas bien et tout. Sinon les masques ملاح، ça coûte trop cher et y a pas mieux que les masques تاع naturels كيما هكا تاع les fruits، تاع légumes et tout ça، c'est bien. Voilà. Normalement, c'est bon. C'est fait tout ça. Bon البنات، وهذا ما تبدروش، يعني خليوه في ال frigo. Bonjour ازو ليلى، واش فيه ليلى؟ فيه les navets، شو نقولوا، خردل، خردل je crois، les navets. المهم les navets، وفيه الصفار البيضاء، le jaune d'œuf. هذا ليلى، هذا نديروه في الكسكسي نديروه، وفيه ال citron. Voilà، شوفوا البنات، ça commence يجبد في روحو. شوفوا كيفاش ça brille. وندير لكم حاجة اخرى. Donc هذاك الابيض هذاك تاع البيض يبقى هذاك مش كامل، يعني نروحو نهزو زوج شوية برك. الابيض هذاك تاع البيض يبقى، ونديرو فيه quelques gouttes de citron، ونخلطوه. Bon j'ai fait une faute، ما جبتش une autre brosse. Bon ندير بصباعيه c'est tout، وديروه هنايا. من بعد نزيد ندير لكم حوايج اخرين تاع les cernes et tout، mais خاصكم تتبعوا، انا ما عنديش الوقت يعني vraiment. انا نبقى بزاف قلت لكم في ال PC والتليفون نخدم به بزاف. Je suis sur tous les réseaux, il faut que je fasse des vidéos, il faut que je réponds à les fans تاعي, les commentaires. يعني وقتي كامل. Bonjour سمشو، وقتي كامل معقبته derrière l'écran quoi. C'est pour ça que je suis comme ça. Mais درك ندير حوايج بزاف معاكم et tout. Surtout انا حابة نضعف parce que j'ai trop grossi ليامات هادية، j'ai pris du poids. ودوك ندير معاكم واحد ال recette et tout ونجربوها مع بعضنا، et vous allez voir ça marche. Je me laisse aller ليامات هادي parce que ما عنديش الوقت. شوفوا ها شفتوا ال résultat تبان يعني tout de suite. بصح احكموه، بقاو ديروا فيه يعني، او بدا يجبد déjà، يعني ديروا البنات quelque temps عبدو، يعني واحد 2 mois comme ça. يعني هو les masques خاصنا نديرو au moins deux fois par semaine les masques au moins. Et après واش ديروا البنات؟ سفيان سلام، ça va؟ فهمتش قفا، j'ai pas compris. سفيان merci pour les cœurs. Donc البنات ما ديروا اللي تقدروا ديروه، ما فيها والو، c'est حتشي، c'est naturel، ça nourrit le visage et c'est pour les rides. Voilà هذا. Voilà, c'est ça Leila, oui, le jus de navet, ouais, c'est ça. Voilà. شوفي je l'ai écrasé, je l'ai mixé juste comme ça. Voilà. Après تبقاو بنات، moi je m'allonge، نبقى هكا نقفل عيني نغمضهم ونبقى واحد نص ساعة حتى نيشيح. Regarde ça commence déjà، ça commence. Après ما تقدروش حتى تحركوا هذيك. C'est bien, ça nourrit, ça fait du bien pour le visage. ونجي حط عليه glaçon ولا حاجة هكا. Voilà البنات، هذا هو الماسك تاع اليوم. واش تحكيو؟ تبقاو نص ساعة تكاو، vous allongez comme ça sur le dos، غمضوا عينيكم comme ça وبقاو نص ساعة. Après تغسلوها، après c'est tout. وجربوه البنات et tout. De toute façon ال masque الاول اللي درتو ça marche. جربوه البنات، ça marche pour ال visage، هذاك اللي يبيض ال visage وكلش، ينحي la peau morte et tout ça. وهذاك تاع les lèvres تانك، جربوه تانك البنات et ça marche، les lèvres تاعهم تڨونفلاو وتنحات la peau هذيك morte كل، وصافي une couleur naturelle. surtout درك في رمضان حنا نصومو، donc c'est vrai حنا نطيبو كلش بصح ما ناكلوش مليح، خصنا plein de vitamines. يعني واحد يبقى صايم نهار كامل، à la fin de compte يدوق deux cuillères تاع شوربة و une brique، après ça y est تڨونفلا. ايفا bonjour حبيبتي. محمد سلام. ولا après نبقى نص ساعة ونغسلو، c'est tout. شوفوا بدا يخدم déjà. واش تحكيو؟ انا رقدت بكري البارح، c'est pour ça je pouvais pas faire. لميا سلام حبيبه، c'est pour ça je pouvais pas faire live. نزيد شوية العينية. سفيان شحال شابه، الله يبارك، merci beaucoup، ربي يعيشك، ربي يحفظك ان شاء الله. البنات ديروا وما تخافوش، ça fait rien du tout، ما يديرلكم والو، ça fait que du bien. ونجيب لكم des masques ان شاء الله خير من هيك، je connais plein de masques. انا دخلت في واحد ال site تاع les Japon، تاع الصين، راك شفتوهم même يكون في عمره 80 عام تشوفوه صغير خلاص. Ils font des masques bien et tout، عندهم حوايج ملاح نديروهم et tout. فؤاد je peux pas نطلعك في ال live هذا. Déjà ورا البارح درت واحد live ما terminé ال live هذاك. لميا c'est du navet et un jaune d'œuf et un peu de citron. Voilà, pour le visage et pour ici les cernes, je fais le blanc d'œuf et du citron. فؤاد قلت qu'avant-hier انا درت واحد live et ça s'est mal passé parce que خرجت طلعت واحد الطفلة elle parle mal، ما تهضرش مليح، وطلعت واحد تنك ما نعدش روحو. دي جي زاب salut، جهاد salut. Donc c'est terminé mal هذاك ال live، c'est pour ça درك ما نهضرش مع واحد يعني نعرفو ما نطلعوش. De rien حبيبه، de rien لميا. Pour faire des histoires dans le live et surtout c'est des vidéos نعقب في اليوتيوب quoi، je veux pas des histoires parce que déjà surtout زورو سلام. انا ما عدت ما بقيتش نطيح في ال live تاعي parce que les abonnés تاعي عادو ما يحبوش نطيح. Donc moi je vais essayer نعدل روحي، مبقيتش نطيح في les lives تاعي، ça sert à rien du tout. Bonjour زورو. Voilà هادو الماسك تاع اليوم. تا السلام. Vous êtes pas nombreux، النص تاعهم راقد. رقدتو ولا مازلتو ما رقدتوش؟ فزيات سلام. لميا voilà، حنا نحبوك mais des fois t'exagères de تطيح. je suis désolée لميا، ما بقاتش نطيح انا parce que des fois ينرفيوني tout ça، c'est pour ça نطيح. donc انا مبقيتش نطيح في ال piège تاعهم. donc celui qui m'énerve ولا يقول حاجة comme ça va pas، ça me plaît pas، donc je le bloque direct، c'est tout. je veux pas me casser la tête، je veux pas à chaque fois نطيح في les vidéos تاعي parce que les fans تاعي كل مش عاجبهم الحال ويديروا في les commentaires on aimerait bien que tu changes et moi je vais changer، je vais plus نطيح في ال live تاعي. تاش اكي صايمة؟ non، انا مانيش صايمة وقلتها plusieurs fois، ما نصومش parce que je suis malade. بين نجي نزورك، مرحبا بك. حاب تفطر تجي تفطر، ما كاين حتى مشكل. ماذا بيا انا يكونوا الناس في رمضان يفطروا معايا. قبيلاتك la table elle était pleine، ما شاء الله، j'avais beaucoup de monde، j'ai passé toute l'après-midi à cuisiner، ما شاء الله، j'étais contente، juste شوية la vaisselle جاني صعيب. غافي باز، وش هو المرض نتاعي؟ نزيد نعاود، ما معليش، ما حتى مشكل. je suis malade des nerfs 80%، نشرب plein de médicaments تاع les nerfs et je fais des crises d'angoisse، ça fait impossible نقدر نصوم. ça fait 7 سنين ما صمتش رمضان. انا بديتو je sais pas ولات 7 سنين ولا 8 سنين comme ça بديت نصوم انا رمضان كامل، et là ça fait 7 ans ما صمتش. انا مرضت، الله غالبكم. y en a plein de gens ما يديروش رمضان parce que يصوم مرض. بديت تشبح، شتو شو كيف يدير؟ c'est dur باش يتنحى، mais après كي تغسلو او يخرج كيما الحليب، يعاود يسيح كيما الحليب، mais حكو بشويه، c'est tout. au début يديروا الماء دافي ومن بعد ديروا الماء بارد. انا في باري، لكن تجي تزورينا في الفطار ان شاء الله، كاين اني معروضة لباري انا ان شاء الله. merci beaucoup، merci beaucoup، c'est gentil. ان شاء الله كي نجي. غفيب، واش السبب اللي خلاك تمرضي؟ والله هذه حكمة ربي، وعقبت بزاف مشاكل في حياتي. عن بالكم الغربة سهلة؟ الغربة ما هي سهلة. الغربة c'est très dur، يفهمها غير اللي عايش فيها. voilà، كي تكون رقدتي برا، كليتي حشاك من الزبالة، تعفرتي باش تخدم الكواغط، تضربتي قدام عام، سفرتي، تميزرتي، يعني صراولك حوايج بزاف في حياتك، تمرض بالسيف، تمرض بالسيف. تجي bisous bisous mon amour، bisous خويا، ميرسي. ساندرا 88، سلام اختي. مساوي غوسكار، voilà، شوف كيف بدا يجبد في روحه، شوف شتو. Ça c'est bien quand ça fait ça. Après كي نغسلو vous allez voir la peau تاعي تولي هيك. ساندرا السلام. Vous êtes pas beaucoup، رحتو ترقدو. انا تانك غاد ما قعدتش، j'suis trop fatiguée، رقدت. bon البنات. تعرف qu'est-ce que ça fait du bien كي يجبد هذاك ال masque، ça fait trop bien. غافي بيز، لازمك تروحي للحج، والله انت انسانه قلبك ابيض ونحب نشوفك في ال live. Merci beaucoup، c'est très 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 gentil. كي شتيني في الحج et tout، j'aimerais bien، والله j'aimerais bien، j'aimerais ان شاء الله ربي يعطيني حاجة ان شاء الله. ادعوا معايا. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. Merci beaucoup، en tout cas c'est très gentil. ياسر سلام. بنجا بوجمع بوجمعة. شوف شتو بدا يشيح. داميا ان شاء الله اختي، ان شاء الله. قافر ان شاء الله، ميرسي. شكون نروح نغسل، نروح نغسل ونجي باش نعطيلكم ال résultat، d'accord؟ Parce que راني في ال chambre، راهي نروح نغسلو في salle de bain ونجي نطفي ال live دوك نعاود. Re حبابي، شوفوا c'est déjà mieux que tout à l'heure، même par rapport à les cernes. شوفوا خلينا من الفلتر هذا. Déjà mieux que tout à l'heure. Visage، شوف la différence entre انا كي درت وانا كي ما درتش، il y a une grande différence. شتو كيفاه؟ ازوز شتو ها البنات، voilà شوفوا la peau، même les cernes c'est moins، شتو moins que tout à l'heure. دوك نزيد ندير لكم واحد الماسك اخر تاع les cernes. يوسف سلام. القهوة قهوة طيبة quoi تلوى، je sais pas. Je prends 2 cuillères. قهوة كي طيبوها هذيك التلوة تاع هذيك cafetière italienne. Et je prends une cuillère du miel. Bon، الا كان عندك une cuillère تاع d'or سلام، الا كان عندك زعما le miel le vrai زعما c'est mieux، الا كان ما عندكش ديري ب le miel اللي عندك c'est tout. يسيح هذوك، يسيح لك. شوفوا ها pour les cernes. محمد سلام. Déjà, c'est mieux que tout à l'heure. Bruno سلام. نضتو بكري ولا مازلتو مرقدتوش؟ هادم pour les cernes. تبقاو تانك une demi-heure. امين bonjour. Parce que ال masque اللي درتو قبيلاتك بقيت بيه une demi-heure. Merci beaucoup, malgré votre âge, vous êtes très belle. Merci beaucoup, c'est gentil. Voilà. Voilà البنات, c'est pour les cernes. Même الدراري تقدروا ديروها، الناس اللي يشربوا بزاف القهوة واللي ما يرقدوش بزاف واللي يخدموا بزاف sur l'ordinateur، يبقاو بزاف ورا التليفون تانك، هادوك تانك يكون عندهم les cernes كيما انا. Voilà, تبقاو une demi-heure. المو bonjour عبدو. Voilà, تبقاو une demi-heure, après c'est bon, après تغسلو. اسوفوغانا سلام. Bonjour محمود, ça va؟ غيبت يا محمودة، ça fait longtemps ما نلقاكش، à chaque fois ندير live ما نلقاكش. يسوفوغانا حتتقيا pourquoi؟ Les femmes, c'est obligé. C'est pour les cernes, باش يتنحاو les cernes. C'est ça les femmes, نهار كامل يديروا في مساكن يتعذبوا. هذا مكياج، هذا des masques، هذه plein de choses. Voilà. Oui, ça va الحمد لله. انا نوض على 3 الصباح، رقدت بكري، رقدت 22h. Je suis trop fatiguée, j'avais des invités البارح. À part ça واش تحكيو؟ Bon, يبقى une demi-heure, après تحكموا concombre خرارايا هاد مزوز كيما هك. Une fois كي تنحيو هذا تغسلوه، essayez toujours تغسلو بالماء بارد البنات، toujours. Si ما تقدروش تنحيو الماسك تاعكم كيما نقولوا، ديروا الماء دافي و essayez toujours après à la fin تغسلو بالبارد باش تبقى la peau تاعك مشبوحه. وين الاخت؟ ما فهمتش خويا. وهذا à la fin حطوه une demi-heure ولا 20 minutes comme ça، كي une fois تنحيو هذا et normalement c'est bon. انا عاد je m'occupe pas de, je sais pas même انا ننصر بزاف، نخدم بزاف. شوبات سلام حبيبه لبنا بال تيتي البيريو. انا بزاف derrière التليفون، derrière l'écran، بزاف بزاف derrière l'ordinateur. C'est pour ça, ça fait toujours des cernes. Je bois beaucoup de café. Le café, c'est pas bon. سهرات والماكلة, tout ça, ça tue les yeux. Sérieux. Re. Voilà le masque, sérieux. T'as vu? T'as vu la peau? ندير un filtre خفيف برك. شوفي هنا، شوفي la différence. هنا قست وهنا ما قستش. Tu vois? Mais البنات انا كي نقول لكم ديروا les masques هادم خاصكم ديروهم plusieurs fois. Bonjour تيتي حبيبتي. C'est pas ديرو une fois, c'est tout, après تقولوا ça marche pas. خاصكم ديرو plusieurs fois، يعني au moins deux fois à trois fois par semaine, parce que les produits chimiques, on en a marre, et les masques qui sont bien. Oui, خرج. Merci beaucoup, sérieux. جربي les masques تاعي كل اللي درتو تشوفي فرق كبير. ميرسي حبيبه. جربوا les masques اللي درت كل. De toute façon, ال masque الملاح, moi je vous dis franchement, ça coûte trop cher, vers à peu près, hein, 300, même 200, même plus que ça. Nefertiti. Voilà, هذا هو الماسك تاع اليوم اللي فيه. دوك نحط لكم هذاك واش درت قبيلاتك مع هذا وتشوفوا. دوك نحطو sur YouTube et tout. دعموني, tout ça, faire des partages وندير لكم des bons masques, des masques bien. نفرتيتي سلام. وتهلاو في la peau تاعكم البنات، c'est très important. Bon, je vous dis bonne journée et à ce soir إن شاء الله. هاي gros bisous البنات، حابكم موت عليكم. هاي تشاو.